أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسرنا القرآن قاعدہ نمبر 7 آج ان حروفوں کی مشق کریں گے قمر قاف زبر قا میم زبر ما قام را دو پیش رن قمر قمر شمس شمس شجر شجر قدر قدر قدرة قدرة ضرب ضرب يد يد فم فهم فهم فار قار باسط باسط غشاوة غشاوة هم عمي عمي بئر بئر دار دار أب أخ ضرب ضرب مرض مرض شقاق شقاق همزة دو زبر أن باء دو زير بن تاء دو بشتن ثاء دو زبر ثن جيم دو زير جن حاء دو زبر حن خاء دو پیش خن